الحمدللہ الذي فضل سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين شفيعا وصلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى كل من هو محبوب ومرضي لله صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق ارسله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبارك وسلم وبارك. فيا ايها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى اوصيك بنفسك تقوى الله عز وجل في السر والاعلان فان تقوى سلام الظلمان واذكر الله عند كل شجر وحجر واعلموا ان الله بما تعملون بصير وان الله ليس بغافل عما تعملون وزينوا قلوبكم بحب هذا النبي الكريم عليه وعلى اله افضل الصلاه والتسليم فان الحب هو الايمان كله الا لا ايمان لمن لا محبه له. رزقنا الله تعالى واياكم حب حبيبه هذا النبي الكريم عليه وعلى اله افضل الصلاه والتسليم كما يحب ربنا ويرضى. فمن يعمل مثقال ذرة خير يره ومن يعمل مثقال ذرة شر يره. بارك الله ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه تعالى ملك كريم جبار بر رحيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق ارسله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبارك وسلم ابدا لا سيما له عليه بالتسليم واصله بالتاكيد المولى الامام الصديق امير المؤمنين سيدنا ومولانا الامام ابي بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ وعلى ذل الاصحاب مسجد المنبر والمحراب الموافق الى يوم الوحي والكتاب سيدنا ومولانا الامام امیر المؤمنین وغیر المنافقین وامام المجاہدین فی رب العالمین ابی حافظ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ وعلی جامع القرآن کامل الحیاء والایمان سیدنا و مولانا الامام امیر المؤمنین وامام المتصدقین لرب العالمین ابی عمرو بن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ وعلی اسد اللہ الغالب امام المشارق والمغارب سيدنا ومولانا الإمام أمير المؤمنين وإمام الواصلين إلى رب العالمين أبي الحسن علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم والأبناء الكريمين الشهيدين القمرين المنيرين الطيبين الزاهدين الطيبين الطاهرين سيدنا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما سيدات النساء البتول الطاهرة وحضرت قبل خير الانبیاء صلوات اللہ تعالی علیہا وابنائہا وعلمہ الشریفین المطہر المدراس سیدنا نبی مبارک حمزہ ابی الفضل العباس وعلى صاحب فرق الانصار والمہاجرہ وعلینا معهم بأهل التقوى وأهل المغفرة وعلى أولياء أمته وعلماء ملته وجميع أهل السنة أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.